السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس بخير؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في قناتكم وصفات بشرى وهينشو. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم الحريره مغربيه. اول حاجه بصله صغيره متوسطه، يعني ماشي كبيره، بصله صغيره. قزبر ومعدنوس. الكرافس. الحمص انا ما درتش داك الكبير، درت هاد الصغير. اختياري، اللي بغى يدير داك الكبير يديرو عادي، انا كيعجبني هاد الصغير، كيجي في الحريره منظر زوين صراحه. العدس ما نضيفوش دابا لانه عندي العدس انا طياب، غنخليه من بعد عا باش نضيفو. واللي عنده العدس كيطيب بسرعه يضيفوه مع الحمص ومع الحاجات دي، لانه انا عندي طياب بسرعه، كيولي ليا بصاره الا طيبته مع الحريره، الا حطيته مع نفس المواد. طوماط، بندوره، مطيشه. درت حك جاهز انا طحنته. معجون طماطم. والملعقه كبيره ونص ملعقه طماطم. ضامة البنة ولا كنور بقر. شوية زيت. ملح. نصف ملعقة صغيرة زنجبيل. ملعقة صغيرة مليانة فلفل أحمر أو شو يقولها، بابريكا، لا، تحميرة. ملعقة صغيرة خرقم بلدي. نصف ملعقة ولا ربع ملعقة صغيرة فلفل أسود. الحريرة ما كتبغيش الفلفل، يعني البزار، فلفل أسود. إلا وجات حارة ما كتجيش حلوة، يعني ما تجيش زوينة، تكون ناقصة من الفلفل. شوية سمنة، نصف ملعقة صغيرة سمنة. وانا دابا ما غنقلي ما والو، كاين اللي كيحب يقلي الحريره عادي ماشي مشكل، وانا ما غنقليها ما والو. وكاين اللي بيحط فيها لحمه، انا ما حطيت فيها لا لحمه لا والو، ما نقليهاش دايركت. دابا غنحط الماء يكون مغلي ولا بارد على حسب، انا حطيته ماء مغلي. وطنجره حبيت مليتها كما هكا على حسب، ما نزيدش فيها الماء من بعد، لانه من بعد غادي تنقص.
باش كاع ما نزيد فيها ما من بعد. صافي نسدو عليها تغلى طيب. دابا الحريره ديالنا ملي غلات وطاب المواد اللي فيها، من بعد عاد باش نضيف العدس، لانه انا عدس ما عندي ما طيابش. اما العدس راه كتحط في الاول، غير انا هاد العدس عندي ما طيابش. هاد العدس اللي عندي طياب، يعني بسرعه كيطيب، كيولي بصاره. من بعد ثاني الا طابت كلشي طاب، نضيفوا الشعريه. انا هنا ضفت الشعريه ولكن الفيديو ما صورش، انا ضفتها وكنت فاكره ان الفيديو كيصور، ساعه ما كنتش نصور، ضفتها وكاع ما صورتها. صافي من بعد نبقاو نحركوا شويه بشويه، خليو الشعريه طيب. دابا الشعريه ملي طابت وكل شيء طاب، من بعد غنبداو نضيفوا سميتو عليه، ملي كلشي طاب لنا غنبدا نضيفوا الدقيق بشويه بشويه ومع التحراك، نضيفوا بشويه بشويه ومع التحراك. ونشوفوا الا باقا ما عقادتش، نشوفوا على حسب الا كانت باقا جاريه نزيدوا الدقيق. الا شفناها شويه صارت تقال صافي نوقفوها. انا دابا طابت، ما بقاش كدير داك الجناب فيها باللون الابيض بداك. ملي كتشوفوا الجناب صافي ما بقاش كدير داك الكشكوشه في الجناب، عرفوا الحراره ديالكم طابت وراحت منها الريحه ديال الدقيق، ما بقاش فيها ريحه الدقيق. هنا باش كتعرفوا الحراره ديالكم، الحراره راه طابت، يعني كيحيدوا داك من الجناب، صافي كتحيد داك الفقاعات من الجناب، كيتغير لونها كيولي احمر ما يبقاش بيض. ودابا من الحراره طابت لينا صافي، انا غنطفيو دابا البوطه الغاز
وهذا هو الشكل النهائي. وكنتمنى وصفة اليوم تكون نالت إعجابكم، وبالصحة والراحة، وإلى اللقاء في فيديو جديد إن شاء الله.